السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا احنا ما زلنا في سلسلة المواتير ولحام الفرغة. عندنا لو جابت مية بالشكل اللي احنا شايفينه ده، شايفين حضراتكم كده دلوقتي العميل لحمه اكتر من مرة، وطبعا ده بيبقى مش بالطريقة اللي هي الصحيحة. بيفضلوا ان هم يغيروا الفرغة، لكن طبعا احنا عندنا العجينة السحرية اللي اتفقنا عليها وتستخدم لجميع المشاكل، التسريبات والحاجات الصلبة، عشان خاطر حضرتك ما ترميش الحاجة وتكلف نفسك الا بعد ما تعمل الحل السريع اللي احنا بنتكلم عليه ده. لكن احنا هنفك معانا دلوقتي الفرغة مع بعض ونعمل موضوع نظافة للكلام ده كله، هنشوفه مع بعضنا. وطريقة اللحام هتكون من الداخل ومش هتبقى من الخارج بالطريقة دي، ويرجع الموتور ان شاء الله بالطريقة اللي كان بيها وهيتم تجربته. هو طبعا واضح اهوت ان هو بيجيب مية خالص اهوت، وهنفك مع بعض الموتور. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله. طبعا اثناء الفك هنتكلم عن الاوتوماتيك، وطبعا في ناس سألتنا كتير عن طريقة التوصيل. لو انا جبت وفكيت بدون ما اعرف الوصلات اللي كان واصلة قبل كده، فطبعا طريقة التوصيل بتبقى بالطريقة اللي انت حضرتك بتشوفها. بتجيب الفردتين اللي هم طالعين من جسم الموتور بالطريقة دي، ومعنا 4 فرد موجودين. بنبدأ بفردة هنا وفردة في الآخر عكس بعض في كل خانة من الخانات. يبقى في فردة سلك بالطريقة دي الطريقة الأولى. والطريقة التانية السلكين اللي هم جايين من فوق بتاخدهم في الاتجاه اللي جنب منهم أو العكس، فالاتجاهين إن شاء الله يكونوا صحيح. لكن الأهم من كله هو طريقة تظبيط الموتور، عشان خاطر الارتفاعات وإن هو ما بيشتغلش مدة كفاية وبيفصل. طبعا كل دي عاملين بيها حلقات موجودة معانا، فيا ريت حضرتك تابعنا على القناة وشوف معانا كل يوم جديد إن شاء الله. طبعا احنا هنشيك على حالة الموتور معانا بالمرة وهو مفكوك كده من ساقية. الحاجات اللي احنا بنقول عليها بتسبب ضعف المية، طبعا الشوايب اللي بتبقى جوه داخل الساقية. طبعا شايفين حضراتكم السيليكون، طبعا كل ده ساقيتنا تمام. طبعا عندنا الطبق ده حديد. الموتور من مكان الداخل الشرخة. فين مكان الشرخ واضح. ايوه هو ده. طبعا ده مكان الشرخ، الحتة اللي هي مفرولة. الفرو طبعا ده كله ده يتم عمل نظافة للكلام ده كله، وهيبقى اللحام من الداخل، وهنستغنى عن الخارج ده عشان معمول بره. ونأمن على الموتور بتاعنا ونجربه عشان خاطر نتأكد من عدم وجود مية زي ما احنا شفنا في بداية الفيديو. وطبعا لطريقة لحام العجينة وطريقة اللحام ما تنساش المتابعة والاشتراك في القناة، وهتلاقي وصف فيديو اللحام ان شاء الله اسفل الحلقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.